وفينا هي مالي اللي كنا كنعطيوها 6-0. زياش بوحدو، زياش بوحدو كان تيسالي معاه. زياش كان تيعطي للدراري هاكا بوطيب، هاكا حكيمي، ومن بعد هو تيزيد تيماركي جوج وكيزيد تيفرق. شوف دابا ولينا واحلين معاها، ولكن المستوى ديال المدرب هو هذا. حنا كنا كنقولوا باللي ان هذا المدرب راه ما محدود، كلشي ولا عايق بيك. عمرني شفت فوزي القجع ولا شاد حنكو. انا كنشوف القجع ملي كيطلع عليه الدم كينوض كيتكيف عليهم شي كويرو وكيتعصب، ولكن دابا القضية حامضه عنده، عارف باللي انه غيضيع الوقت مع هذا المدرب، والتقولب كان عليه يغيرو شحال هادي، حيت اكبر شمته الا ما ربحناش هاد الكاس. من بعد خرج لك اسيدي بالتصريح، قال لك اسيدي حنا سيطرنا وضغطنا، ولكن جا هاد التعادل بسبب داك الخطا وتسجلت علينا ضربه جزاء. عادي، قال لك عادي، دابا تيهضر هو عادي بحال ما كاين والو. وعاد زاد قال لك بلي ان بحال هاد المباريات كتزيد كتعلمنا بزاف ديال الحوايج، وانت مازال عندك الوقت فين تتعلم. وانت قول لي اش غتعلم؟ 3 سنين ولا ما نعرف 4 سنين وانت مع المنتخب، جايب لينا الكرارس، جايب لينا لعابه، ما جايب لنا لاعب ما لعبت 10 دقائق وتصاب، ها هو ضيعتي. كون جبتي باعو حسن لك. ها لوزه ومعمه هما البارح والله الا حيحوا، هزو ديك واتفورد، عرفتي شنو حيحوا. وما سالاش هاد التصريح غير هنا، قال لك اسيدي باللي انا كنشوف عندي واحد الرؤية اخرى في هذه المباراة، باللي انا كنشوف الايجابيات اكثر من السلبيات. وقيل حنا كنا كنتفرجوا في شي ماتش اخر، ماشي هذا الماتش وقيله اللي كنتي كتلعب دابا نتايا. ما والله ما فهمتش انايا، ما فهمتش. عرفتي الحل الوحيد هو فوزي القجع يعيط للسكيتيوي يغير الركراكي في هذه اللحظة. الا كاين شي قانون في هذه البطولة ديال كاس افريقيا، الا بغيتي تغير هذا المدرب تغيرو، يعتق ها غيجي يضرب معنا هاد البريكول. والله الا السكيتيوي في 10 ايام كيجمع لك دراري كيقضي بهم الغرض، فهمتي؟ والله هذا هو الحل الوحيد. انت وحلتيها مع مالي، اما ملي غتلاقى مع السنغال ولا مصر ولا شي منتخب اخر اش غدير؟ دابا المشكلة الا جيتي الثالث راه غتمشي لطنجه، ولا جيتي الثاني راه غتمشي لكازا، يعني حتى في البلاصة ديالك ما غتبقاش. مشكلة وقضية غتكون صدمة كبيرة، غتكون صدمة كبيرة اكثر من 2004 اللي ما ديناش فيها الكاس. هذه غتكون ال double ديالها، حيت كاس افريقيا لعاب كاين عندك في بلادك وما تديش اكبر شمته، وغتخلي دول اخرين غيقولوا كيفاش المغرب ضيع هذا اللقب.